السلام عليكم يا البنات. اليوم جبت لكم واحد المقشر تاع القهوة كيما راكم تشوفوا. القهوة تحط شوية القهوة وتحط فيها الماء، تخلط مليح وتطبق على اي منطقة حابة فيها، سواء تقدر تطبقها على وجهك، ديرو gommage تاع الوجه ولا الجسم تاعك complet، ولا تقدر تطبقو على الشفاه تاعك تقشر بيها ولا يدك كيما تحب، ومن بعد تدير المرطب تاعك. دوك نشوفو مليح كيما لاحظتم. ها هي وتطبقها، تكسر به مليح.